انا مش شابع برشا حبس، لا عاد نحب نسرق، لا عاد نحب نخدم، نحب نخدم بالحلال. مشيت باش نخدم معاه، خدمت الاولى، نهار الثاني مشيت له في نص قايد مضروبة، قال لي ما عادش خويا تخدم معايا. نتغشش، فهمت، ما عنديش فلوس، نحب ناخذ ذيك، نحب ناخذ ذيك، نتغشش نضرب روحي. مشيت برشا حابس، شرت اكثر من 19 سنة حابس. باش يقولوا نخدم، شوف الضربة في وجهي، يقول لي ارجع لي غد، نرجع له غد، يقول لي فما، يقول لي طلع لي بيت روا، نمشي لل publinet ندفع نتاع 10,000، تطلع مش بيت روا، الروسي ينهز ويقول لي مازال فما، ما عنديش حقوق في تونس. والبلاد هاز الريح. وانا هبطت من 2015، هبطت من دبي، ما لقيتش حتى خدمة لتو. من 2015 شنو تحب نحكي لكم؟ كيفاش تعيش من 2015 لليوم؟ والله عندي محمد علي خويا، ربي يفضله، هو من 2015 هو يصرف علي، ربي يخليه وربي يحفظه وربي يعطيه على قد قلبه. والفلوس الاخرى زاد عندي اختي لطيفة، ربي يعطيها على قد قلبها، هي راهي تبعث لي في الفلوس، امي الله يرحمها هي لطيفة عبارة امي، وخويا محمد علي عبارة راهو بابا. محليهم الاخوات هكا كي يبداو يد واحدة، وان شاء الله ربي يفضلهم لك. محلاهم الاخوات كي يبداو يد واحدة، اما محلاه خايب الخو كي يدور على اخوه. علاش؟ هو انت خوك باهي معاك؟ خويا باهي معايا محمد علي، هذا خويا باهي معايا على الاخر على الاخر على الاخر. وعندي خويا محسن مازال كي راه مشى القتل الله يرحم والديه، زاد عامل معايا الباهي. انا مش شابع برشا حبس، لا عاد نحب نسرق، لا عاد نحب نخطف، نحب نخدم بالحلال. من 2015 لليوم ما لقيتش خدمة بالحلال في تونس؟ فماش، تضحك ولا لا ولا فما، ولا اقسم بالله العظيم لا فما. وين تخدميني؟ تخدميني في الكاميرا. اش تخدم في الكاميرا؟ اش باش تخدم في الكاميرا؟ نصورك ونصورو هو هكا هاو. ولا العظيم اقسم بالله العظيم من 2015 حاب نخدم، ما نحبش، مش ما نحبش نخدم، حاب نخدم. علاش مركز مع جي وراي من هنا؟ اجي من هنا وراي، بلا اجي وراي من هنا، مد وجهك في الكاميرا. والله العظيم من 2015 نحب نخدم ما لقيت. اللي مشي نقول له باش تخدم عملناه في السيف تضحك بالله، يجي وراي يضحك بالله، قلت عملناه 2005 في السيف. مشيت هاي الخضرة باش نخدم، خدمت نهار الثاني دينا سخانه، نحيت حوايجي مشيت في نص مدي 25,000. قال لي ما تساعدني، قلت له عليه؟ قال لي ما تساعدني. دوروا هكا تفرجوا فيا انا، اي دور هكا ويجوا الكاميرا نصوروكم، دور فما حتى مشكل. مشيت باش نخدم معاه، خدمت الاولى، نهار الثاني مشيت له في نص قايد مضروبة، قال لي ما عادش خويا تخدم معايا. كل شيء كل شيء بالمظاهر. خسرت خدمتك في جرة المظاهر. كيفاه؟ خسرت الخدمة اللي دبرتها في جرة المظاهر. في جرة المظاهر، شنو المشكل؟ واحد ضرب روحه ولا موشم ولا ما شنو، فهمت؟ وانت علاش تضرب في روحك؟ من الغل. من الغل، غل تو هذه تو بلاد تو اخيرا ندور على روحي ولا ندور على عبد واحد اخر. انا ماذا بيا لا تدور على روحك ولا تدور على عبد اخر. ما غش وما نتغشش، فهمت، ما عنديش فلوس، نحب ناخذ ذيك، نحب ناخذ ذيك، نتغشش نضرب روحي. مشيت برشا حابس، شرت اكثر من 19 سنة حابس. قداش؟ اكثر من 19 سنة حابس. علاش 19 سنة؟ هاي مانيش صغير، محابس، ما ولا سرقت ولا خطفت، كلها مشاكل مع الحاكم. انا ضربت كرت حاكم، انا واحد سب اليوم سبيت الام وضربته، هذيك هاي. انا ال message نحب نوصله لاختي لطيفة، نقول لها يرحم والديك يا لطيفة، راكي خرجتيني 2009 من حي الضامن، هزيتيني لدبي، من دبي بعثتيني لماليزيا سياحة، من ماليزيا هزيتيني لاندونيسيا، من اندونيسيا هزيتيني للسعودية، عملت عمري يرحم والديك، راني مش نساهم ليك. اما نطلب حاجة واحدة من ربي، ثم مش من الحاكم، ثم مني خويا مهند علي هذايا يسامحني، وعندي خويا مهند علي هذايا. عامل معايا كل شيء، كل شيء باهي. هو يكسي فيا، هو السبادري 600,000 هو شاريهولي، survêtement كاملة ب 180,000 شاريها لي، ال blouson ب 70 شاريها لي هو، التليفون هو 330 ماخوهولي خويا محمد علي، نحبه برشا. وبالرغم تعرف شنو؟ بالرغم راهو مريض، راهو عنده يديه ميتة وساقيه ميتة، ربي يشفيه على قريب. هذاك. وعندي اختي حنان، كي نقوم من النوم نلقى 20 فوق الطاولة، قول لهم كما ظروفك، تنقص حاجة كلمني بالتليفون. استنيني بعد ماليزيا واندونيسيا ودبي تلقى روحك في تونس. نلقى روحي بحذاك قاعد، هاني بحذاك. علاش مناسبة؟ اخي هبطوني قالوا لي بعد 6 سنين، بعد 6 سنين ترجع. شو عملت انت باش هبطوا؟ لا؟ شو عملت باش هبطوا؟ شنو عملت؟ والله العظيم قاعد في قهوة في وسط في دبي، بواطة اسمها امارات بلازا، خذيت كعبة شربتها، جاء الحاكم هزنا التحليل، يلقوا تحكمت غاديك عليها ب4 سنين، خلوني في 6 شهور، فهمت؟ خلصت اختي كفالة لطيفة ذي، خلصت كفالة 1000 درهم، خلصت كفالة 1000 درهم، قالت لي ما تروحش لتونس، برا نمشي لماليزيا. مشيت لماليزيا، ماليزيا مش نخدم، حوست ودرت، ومن بعد قالت لي برا لتايلاند، مشيت لتايلاند، ومن بعد قالت لي برا للهند، مشيت للهند، برا حوست. هذي يا لطيفة راني نحبك، نبوسك هذه الكاميرا يا لطيفة، راكي اختي الكبيرة في عود امي، راني نحبك برشا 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 برشا. ان شاء الله لطيفة ربي يفضلها وربي يفضل خويتك الكل. ونعاود نقول لك محليهم الخويت هكا اللي يدوروا بخوهم واللي يعاونوه واللي ما يخليوش خوهم. ان شاء الله ديما السند نتاعك يقعدوا خواتك، وان شاء الله انت زايدة تلقى خدمة الحلال والا ترجع بحذاهم وتفرحهم. انا كان لقيت خدمة لهنا راني نخدم، اما فماش نمشي باش نقولوا نخدم. شوف الضربة في وجهي يقول لي ارجع لي غد، نرجع له غد يقول لي فما، يقول لي طلع لي بيت روا، نمشي للبيبلينات ندفع نتاع 10,000، تطلع مش بيت روا، الروسي نهز ويقول لي مازال فهمت بالوجوه، راهي الخدمة بالوجوه. انا نوصل message لاختي لطيفة، نعرف زينك، راني نحبك برشا برشا يا لطيفة، وقتاش نحب نشوف يا لطيفة، راني نحبك برشا انت ومحمد علي ومحسن وحنان، راني زاد نحبك برشا برشا.